Bon، السلام عليكم خوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. هذا فيديو spécialement للدراري اللي يلاه باغيين يدخلوا لل domaine هذا ديال تفقيس الدواجن او بما يسمى التفقيس الاصطناعي. كاين هاد les modèles هادو، حاولت انني ندير لكم la publicité يعني باش تشوفوهم. جميع يعني المناطق المغربية راه كنديروا لها الارسال، فين ما كنتي توصلك السلعة تخلص. بالنسبة للاثمنه، كاينه هذه دايرة 600 درهم 30 بيضة تقليب يدوي، وكاينه هذه دايرة 700 درهم 40 بيضة ديال الدجاج، تهز لك تقريبا واحد 120 بيضة ديال السمان. كيصلحوا لجميع انواع البيض، تفقس بها السمان، الدجاج، الحمام، الطوس، بيبي، البرك، الى اخره، يعني جميع انواع البيض. اللهم بارك، يعني خدمة نقيه، صنع محلي. La garantie كاين 6 شهور ديال ال garantie. بالنسبة l'appareil كتجيب ب l'appareil STC 1000 original، مقياس ديال الرطوبة خلاص، يعني 220 فولت، تقليب يدوي. بالنسبة للناس اللي عارفين في ال domaine، يعني الا بغاو يكومونديو يتواصلوا معنا في واتساب 06 63 23 40 94. وبالنسبة للناس اللي ما عارفينش في ال domaine يتصلوا ب 06 63 23 40 94، يتواصلوا معنا نشرحوا لهم ال domaine، واللي خصاتو شي حاجة مرحبا به. انا نخلي لكم واحد الفيديو زيدوا شوفوه ديال كيفاش هاد الفقاصه هذه كيفاش فقصت. نسبه التفقيس كتوصل حتى ل 99%، شهادة من عند الله تعالى، يعني الغدا يوم القيامة على رقبتنا. خوتي، دير البيض مزيان، تفقس وخدم وتوكل على الله، واللهم يسر ولا تعسر. اللي خصاتو حتى شي حاجة ديال ال matériel، وكالات، شرابات، راه كلشي موجود بجميع الانواع ديال المعالف والسقايات، يعني الاوتوماتيكيه. اللي بغى اي موديل في العلافات راه موجود، كلشي كاين، فقاسات، اي حاجة بهذا ال domaine هذا ديال الدواجن مرحبا بكم. السلام عليكم.